أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله يا يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله يا الله يا يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله يا الله يا
جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام يا سلام يا سلام
يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن